غيرك يا محمد وعاش الراس. ابو علي شيخ مقدر عريب الساس، مدح مثلك يا ابو علي ترى منحاس. مبروك الاحمد بن محمد زواج الليله، والعقبه لك يا ابو علي واحتزم بها. لا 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 لا، والعقبه لك يا ابو علي واحتزم بها. التقي مع فارس هذه الليله الشاب احمد بن محمد المشايخ. ألف مبروك زواجكم يا أبو حميد. الله يبارك فيك، نشكركم جميعا على حضوركم، والله يعطيكم العافية، شرفتونا ونورتونا وحييتوا الليلة وما قصروا الجميع، الله يعطيكم العافية. تستاهل أنت وأبوك. الله يبارك فيك. هذا فعل يمينكم، اللي حضروا يردون الجميل لكم. ما عليكم زود، وحضروا شرفونا، الله يعطيهم العافية ونورونا وفرحنا والله بوجودهم، الله يعطيك العافية. نكرر التهنئة، والله يعمر بيتك ويعطيك ذرية صالحة ويجعلها مدخل خير عليك إن شاء الله. آمين، الله يجزاك خير يا رب. شكرا لك يا عريس. مع والد العريس فارس هذه الليلة محمد بن علي المشايخ. ألف مبروك زواج ابنكم أحمد على كريمة الأستاذ هاني. الله يبارك فيك يا أبو صالح، يعطيك العافية. أنا الحقيقة شعوري الليلة لا يمكن يوصف. شعوري الليلة فرح، ابتهاج. فرحة الليلة فرحتين، الفرحة الأولى بزواج ابني، والفرحة الثانية وجود هالوجيه الطيبة. حقيقة والله نورتوني جميعا، كل من حضر نورتوني وشرفتوني وأنستوني، والفضل لله سبحانه وتعالى ثم لكم اللي حضرتم وأضفتم لهذا الاحتفال الليلة بهجة وسرور. جمل الله حالكم جميعا، بيض الله وجيهكم، والله يعطيكم العافية، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفق أحمد، ونقول له كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم: بارك الله لهما وبارك عليهما وجمع بينهما بخير. الله يحييكم يا أبو صالح، وأنتم دائما سباقين للعلم الغانم، ونقلكم حقيقة هذا، وصحيفتكم مقروءة ودائما يعني تضيف للمشاهد حقيقة. فالله يبيض وجيهكم جميعا وسلمتم جميعا، يعطيكم العافية. شكرا لك، الله يبارك فيك، يعطيك العافية. نلتقي مع هاني بن عوض المشايخ والد العروسة. ألف مبروك زواج كريمتكم على الشاب أحمد بن محمد المشايخ. الله يبارك فيكم وجزاكم الله خير وأنستونا وحياكم الله. كلمة للعريسين. نسأل الله يوفقهم ويسعدهم في الدنيا والآخرة إن شاء الله، ويعينهم على الحياة الزوجية السعيدة بإذن الله. اللهم آمين. الله يعمر بيت العريس ويجعلها من الخير عليه إن شاء الله. آمين. ونسبكم منكم فيكم المشايخ. نعم نعم، جزاكم الله خير، أنستونا. الله يتمم بخير إن شاء الله. شكرا لك. شكرا طبعا. نلتقي مع رجل الأعمال العوض بن هزاع المشايخ الشمراني، خال العريس. خال العريس، ألف مبروك زواج حفيدكم. بيض الله وجهك. أول شيء بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أول شيء نشكر الحضور ونشكرك أنت برضو على أسنابك الحلو. ثاني شيء نبارك لابننا، نقول له بارك الله له وعليه وجمع بينهم في خير، وأن يرزق الذرية الصالحة، وأن يوفق أخوي أبو علي ما قصر، تجمل الليلة في إكرام الضيفان والعمل الطيب في الاستقبال والحفل، كان حفل مشرف. وبرضه نشكركم انتم على المجهود اللي تقومون فيه، من مو بس لنا، لكل من عمل حفل من شمران كان لكم مجهود جبار وفعال. بيض الله وجهك، ونشكر كل من حضر في هذه الليله لحفلنا وشرفنا. بيض الله وجهك وبيض الله وجه حضور، وشكرا لك. حياك الله. وبرضه اشكر اخوي عايض بن محمد شاعر شمران، ورمز من رموزنا اللي نفتخر فيه، وهو صوت الجنوب، وبينه وبينه اخوه ومعزه، واشكره على اليوم حضوره. ابو محمد حبيب الكل طبعا. اكيد اكيد اكيد. شكرا لك.